اهلا حبايبي، كيف لكم؟ ازيكم؟ اليوم جينا نعمل واحد العصير ديال الحامض، نتمنى يعجبكم ان شاء الله. عندي واحد كيلو ديال الحامض غادي نحكو. غادي نحكو ونعصرو. في الكاسرونه ديالي عملت واحد نص لتر ديال الماء، غادي نزيد واحد 200 غرام ديال السكر، غادي نخليه يغلى ويذوب ليا السكر حتى يغلى لي ويذوب ليا السكر. هو كيغلى، بعد ما غلى ليا وداب ليا السكر غنطفي النار ونكملو المكونات اللي باقا. طفينا النار وحطينا، وغادي نزيدو جوج المغارف من ديك القشرة الحامض اللي حكينا، غنزيدو غير جوج المغارف منها. غادي نزيدو ديك العصير اللي عصرنا، الليمون، غادي نزيد اوراق النعناع، وغادي نزيد ديك الكيلو ديال الليمون حيدنا منه وحده وقطعناهم دوائر، غادي نزيدها. حيت غير وحده كانت صغيرة هذيك اللي حيت. غادي نخلط كلشي ونغطيه ونخليه يبرد ونتلاقاو حبايبي. العصير ديالنا برد لينا، عصير منعش، جربوه غادي يعجبكم ان شاء الله وردوا عليا الخبر.